اول شيء نسوي examination على مود نوصل لل diagnosis الصحيح، التشخيص الصحيح، على مود نوصل لل treatment plan الصحيحة. يعني مرات ال treatment plan تتضمن 3 إلى 4 steps. احنا عندنا ال diagnosis تتألف من كم branch؟ ال extent، periodontal diseases، staging، grading، remission state and risk factor. تعرفون بهذا الشيء ولا لا؟ ال extent تحدثنا عنها بالمحاضرة السابقة اللي هي localized و generalized. Type of the periodontal disease، إذا عندنا gingivitis أو periodontitis، إذا gingivitis نتوقف، إذا periodontitis نكمل. Grading، staging، نحتاج ال age مال patient نعرف، بدنا نطلع severity of disease. State of remission، نريد نعرف ال activity، ال disease active بهاي ال period لو لا. بعدها ال risk factor. اكو احد يقدر يقول لي شنو ال risk factor لل periodontal disease؟ العام اخذتوها. هن 5. يلا احد يرفع ايده. ممكن diabetes، systemic disease يعني بعد؟ لا بعد 2. Hormonal changes يعني age. Okay ماما ال risk factor كلش مهمة، واثنين مهمات اكثر شيء يصير التركيز عليهن، ال smoking وال family history، وبعدين نتحدث عنهم بالتفصيل. هسه عرفنا ال extent هي localized or generalized، type of periodontal disease، periodontitis or gingivitis، وال types مالتهم. بعدها staging و grading نتحدث عنها محاضرات أخرى، اللي بعدها انتبهوا عليها. اللي بعدها هي ال activity period، هذه نعرفها عن طريق ال advanced periodontal diagnosis. اكو احد يعرف لي ال periodontitis؟ كلكم تعرفوها، اريد احد يعرفها صحيح. مستحيل ما حد يعرف. هاي انا مو كاتبتها كاملة، اريد واحد يقول اياها كاملة. طلاب اللي يعرفها عليه درجة. تفضل تفضل. تعرفها؟ جزء. طيب كنت تقولوا صحيح، بس هاي اجزاء parts. انتبهوا ماما، كل ما تعرفون periodontal disease تنتبهون، يعني هو ال periodontitis تنتبهون تقولون أول شيء تقولون chronic immuno-inflammatory disease، هاي لازم موجودة. بعدين فقرات اللي قالوها زملائكم كلها صحيحة. Chronic immuno-inflammatory disease or inflammatory immuno disease، لأنه ال periodontitis هو part of autoimmune disease. نرجع لل diagnosis. احنا اذا نريد نسوي diagnosis نسوي قبله examination. شنو راح نفحص؟ أنا راح أحكي له بسرعة حتى تظلون منتبهين على الكلمات اللي حقولها. ماما، بال examination نشوف inflamed or disease side مقارنة بال healthy side، هاي أول نقطة. النقطة الثانية، sign وال symptom، نشوف مال inflammation، gingivitis or periodontitis، هاي looking naked eye، شوف ال inflammation. النقطة اللي بعدها، نستخدم periodontal probe، نشوف ال gingival indices اللي هي gingival inflammation، bleeding on probing. اللي بعدها، نستخدم ال periodontal probe، نعرف ال CAL، clinical attachment loss، وال pocket depth. اللي بعدها، نستخدم ال radiograph. ال radiograph ما نعتمد عليه دائما لانه يصير bone resorption 30%، 30% resorption، يلا يظهر بال X-ray. اللي بعدها، نعرف ال age مال ال patient، نحتاجه بال staging و grading. اللي بعدها، family history وال medical history وال risk factor. هذني حتى نحصل complete diagnosis، complete diagnosis. بس هذا ال diagnosis sufficient for treatment plan، sufficient for treatment plan but not sensitive or sufficient to detect the pattern of progression or activity of periodontal disease. هذا اللي حكيته اني على مود نحصل conventional diagnosis، primary diagnosis. يعني شلون نحصل ال period of activity؟ الطرق هسه نتحدث عنها. واضح كلامي لهنا؟ اكو سؤال لهنا؟ اكو شيء ما واضح على conventional examination، conventional diagnosis؟ نحصل بعده؟ ماما، هاي كل كلمة دا أقولها مهمة تجي، انتبه. مثل ما تحدثنا قبل شوية، قلنا bleeding on probing، gingival indexes، هذني نحدد ال gingivitis أو periodontitis combined with the inflammation of gingiva. يعني أوضح لكم إياها أكثر، إذا إحنا patient صار عنده، خلينا نترك ال gingivitis، periodontitis، gingival recession هو dynamic disease، ممكن يرجع يصير بي gingivitis؟ لا، ما ممكن يصير inflame of the gingival margin. لهذا أخذناها، شنو أنواع ال pocketات؟ بعد pocket as a healing lesion، classification as a healing lesion، edematous inner wall and fibrotic outer wall. يصير يعني هو dynamic، هو يعني مو ثابت. يعني اليوم عالجناه، اذا اهمل يعني السيلف بلاك ريموفال او tooth brushing او اي يعني او يا اما الطريقه يا اما الاوقات، يستخدم يعني مثلا mouthwash يستخدمه بطريقه مو صحيحه، راح يبقى plaque، راح يرجع يصير inflammation، حتى لو هو ما كان عنده periodontitis، كان مجرد gingivitis يتحول الى periodontitis. فال examination وال diagnosis فشي كلش ترتب عليه treatment. يعني يجينا patient يسوي له surgery او بس root planing، نشوفه ما تعالج، ورا 3 اشهر بقى. السبب بالطبيب او بال patient؟ نعم، هو احتمال misdiagnosis و treatment plan مالته مو صحيحة، يا اما هو ال patient ما استخدم مثلا. Dental floss او tooth brushing الطريقة الصحيحة ف present of the plaque and recur the inflammation. هيجي نوع الأسئلة تجي. عندنا periodontal probe، conventional periodontal probe. شنو نوع ال periodontal probe اللي عندنا؟ William probe، WHO probe، UN 15 probe، انواع متعدده من ال probe. هاي كلها ال probe اللي انواع اللي نستخدمها manual. شنو بيها مشاكل؟ العام ما اخذتوها. مثلا اني اقيس ال pocket 4.8، نفس ال patient، نفس ال periodontal probe، نفس ال site، يجي زميلكم او زميلتكم قاستها 4.1. خطأ بالتكنيك. بعد وين اكو خطأ؟ بالقوة الضغط او ال pressure، بعد ال direction، بعد ال angulation، صحيح. وشغلة ثانية بال diameter مال periodontal probe، اكو modify periodontal probe يصير ال diameter مالتها مختلفة. يعني انا اجيب William probe، WHO probe، وزميلكم هم يجيبه او زميلتكم نستخدمه، اكو اختلاف بال diameter لانه جزء غير نوعية بس تحت نفس الاسم. هاي مهمة، ملاحظة تنتبهوا لها. هذا ال probing، هاي periodontitis without inflammation، هاي bleeding on probing. انتو شايفيها لو لا؟ ان شاء الله بالعملي نشتغلها وتشوفوها. لهذا ما اعتمدنا بس على ال manual، فتطورت ال periodontal probe، صار pressure sensitivity probe، يعطينا فد pressure معين او قراءة معينة اللي هي 13 جرام، 30 جرام، علما لل intact junctional epithelium، 50 جرام علما لل alveolar bone loss، osseous defect. لهذا اتطور periodontal probe. هسه طبعا بال advance عندنا ثلاث انواع من ال automatic periodontal probe، اللي هو Florida periodontal probe، Foster Miller probe and gingival temperature probe. Florida probe هذا ال probe contact with the شنو؟ واحد قارئ المحاضرة؟ with hand piece. شنو بي؟ Spring coil يعطينا constant pressure، يعني pressure ثابت. ليش نسوي هذا ال pressure الثابت؟ على مود standardization. كل شغلنا نحتاج standardization. اكو احد يعرف شنو standardization؟ يعني نقاط ثابتة. مثلا احنا conventional periodontal probe نعتمد على ال call، هذا most accurate detected of examination، هي أكثر شيء دقيق في ال examination. ليش؟ لأنه يعتمد على نقطة ثابتة، fixed reference point، اللي هي cemento enamel junction. هاي بالنسبة لل call. بالنسبة لفلوريدا يحتاج landmark للتثبيت أو بداية القياس، يا أما ال occlusal surface يا أما stent. هاي stent أول مرة تسمعوها أو أكو أحد سامع بيها؟ هذا ال stent، كل شغلنا يحتاج stent. هذا ال stent for standardization. يجي patient نعطيه motivation و instruction only، ناخذ impression ندزها للمختبر، fabricated او يصنع لنا ال stent، على مود هي النقطة الثابتة اللي بنبدي نقيس منها. visit، لانه ما واضحه ال cemento enamel junction. All visit نجي هذا ال stent باسم هذا ال patient، نطلعه، نلبس هي، نبدا نقيس. وين؟ بال periodontitis، مو بال gingivitis. وين احنا؟ اليوم ما متفاعلين، يعني ذاك اليوم كنتوا نايمين واليوم اكثر نايمين. ماما، ال stent كلش مهمة بال research، بشغلكم كلش مهمة. Fabricated عن طريق المختبر، ناخذ impression، كل patient عنده stent خاصة، فهذه ال reference point او ال landmark اللي يبدي منها القياس، اللي هو periodontal probe contact with the cemento with the handpiece اللي بي constant spring coil يعطينا constant pressure، بمن يتصل بال monitor، بمن يتصل بالكمبيوتر. وشنو يتصل بالكمبيوتر ايضا؟ ال foot switch. هذني parts of a Florida automated periodontal probe. يجي ال Foster، ها، هذا بي disadvantage. شنو هي؟ ما نحس tactile sensitivity بال periodontal probe ال conventional، ال manual، نحس ال resistant، ال base of pocket. هذا يعطينا بس يعني ال constant pressure يوصلنا في مستوى معين، احتمال under، احتمال over. فهاي ال disadvantage مالته. عندنا Foster Miller، هذا يحتاج cemento enamel junction ك landmark. هذا نحصل به ال cup وال pocket، بينما ذاك الفلوريدا نحصل بس ال cup. ال cup هو clinical attachment loss. هذا ال disadvantage مالته time consuming، يعني وقت يحتاج له، ويبقى هو tactile، يبقى automated، يعني constant pressure. عندنا Biodent. A Biodent هو gingival temperature probe، يقيس لنا اختلاف درجة الحرارة مال ال gingival sulcus أو ال pocket. أي اختلاف بدرجة الحرارة يقيسه. تريد تطلع؟ يلا تفضل. ايش وقت يصير اختلاف بدرجة الحرارة انتو؟ يعني فكرتكم. Inflammation، يعني activity، active period لا مو active؟ Active period. بال inflammation شو يصير؟ Edema، dilation of blood vessel، redness، بعد هاي بالنسبة لل pocket مثلا لما نقيسه يصير ال inner wall او ال outer wall مالت ال pocket، تذكروهن ذني من قلنا edematous. بعد شنو بيه؟ ماما، نجي نشوف gingival sulcus temperature يختلف anterior عن posterior القياس، بعد ال upper عن ال lower. ليش؟ نعم؟ لا لا لا، بعد هاي مهمة، يعني جاية نتيجة ال circulation of blood vessel يصير بال posterior أكثر، بال lower أكثر من ال upper، فيصير أكثر حرارته. فهاي الأماكن نحدد درجة حرارته، فكل ما تزيد تبين لنا القيسة. هذا ال gingival temperature periodontal probe اسمه Biodent. طلاب، بال diagnosis قلنا نحتاج ال probe، نحتاج ال X-ray. هسه كملنا موضوع ال probe، هسه نجي على ال X-ray. كم نوع من ال X-ray عندنا؟ عندنا conventional و digital. ال conventional شنو تطلع لنا؟ حتى ال digital هي يعني ك X-ray film، شنو نشوف بيها؟ Destruction of the alveolar bone، مو صحيح؟ يطلع ال soft tissue؟ ما يطلع. فال conventional ما نحصل بيه standardization، فطوروا اشياء على مود يحصلون standardization، على مود تصير قياس بين هاي مثلا X-ray اليوم اللي اخذناه وبعد شهر من العمل، ممكن نشوف بيها تغيير ولا لا. لا، ما نشوف 6 اشهر لانه bone. بس standardization على مود تكون يعني الافلام نفس الظروف تتعرض. Film holder, extent of harm. نعم، بالنسبة لل digital X-ray، كم نوع من ال digital X-ray؟ شنو نستفاد منها اكثر من ال conventional؟ ممكن نخزن ال image. بعد اكثر accuracy. بعد ال dose، X-ray dose كلش مهم. فاكو direct و indirect. ال direct تبدا تشتغلون بيه، اشتغلتوا انتوا على ال sensor، مو صحيح؟ ال indirect هو عباره عن فيلم منين يتكون؟ من phosphor plate، هو نفسه flexible, inserted in the patient mouth، يتعرض لل conventional X-ray، بس شو راح يصير بيه؟ راح نعرضه لل scanning of laser scanner. بعد اكو كاميرا راح تقيس لنا ال light اللي يمر من خلالها. عندنا subtraction radiograph اللي هي عبارة عن serial of radiograph. هذه ال serial radiograph لل first case أو one case، مو تجيبوا case ات مختلفة، نسوي منها فيديو. فتظهر لنا ال light area وال dark area. شو يصير بيها؟ هذه gaining of bone and loss of bone تحدد لنا detection destruction mechanism وال healing mechanism. عندنا نوع الثاني من ال X-ray، densitometric. Density شنو يعني معناها؟ الكثافة. The three dimension of bone change تحددها بهذا النوع من ال X-ray. فنستخدم كاميرا و image processor. هاي الكاميرا تسوي لنا مثل فيديو المن لل light اللي يمر خلال ال radiograph، فتظهر لنا اياه على شكل image. هيك اريد منكم مطلوب، مو كل التفاصيل بس الفكره. بالنسبه لل X-ray عندنا CBCT، هذا نحصل full volume of image، يعني كل الصورة، ونقدر نقطعها ونحصل any number of diagnostic X-ray. حكينا عن ال probe، حكينا عن ال X-ray، طلاب لا تحجون. حكينا عن ال X-ray، نجي شنو بعد advance؟ Diagnosis for detecting the activity period. Microbiological method. Microbiological method. انتوا اخذتوا microbiology الثالث، شنو تستخدمون بالعملي؟ Culture. شو نطلع بيه؟ شو نستفاد منه؟ Type of bacteria, morphology of bacteria. بعد sensitivity، ال antibiotic sensitivity، حتى نحدد بصورة دقيقة نوع. of bacteria. زين، كل البكتيريا نقدر نطلعها بال culture؟ لا. ليش؟ اكو انواع هي قليلة، يعني لها فعالية قوية بس ال concentration او ال percent مالتها تكون كلش قليلة، فما ممكن. بعضها motile، كلش سريعة، ما نقدر يعني تنخزن او نجي نقراها بال culture media. بعد اكو بكتيريا بسرعة تموت، واذا ماتت ما نقدر يعني نقيسها ونشوف ال type مالتها وال activity بال culture media. لهذا اكو microscope، dark field microscope. المن شو نشوف؟ يا type of bacteria؟ ايه، شنو هي؟ motile bacteria، بكتيريا اللي تتحرك ممكن نشوفها لانه هو dark background، فمن تتحرك نخلي لها فد الوان معينه نشوفها، لكن ال non motile ممكن نحددها بال dark field microscope. هاي culture. عندنا other method، molecular biology. هاي تنتبهون عليها، كلش مهمة. molecular biology هي تعتمد على DNA وال RNA مال البكتيريا، DNA وال RNA of bacteria. شنو راح تسوي؟ تاخذ ال DNA مال البكتيريا، تسوي له denaturation، تفصل ال double helix تحوله single strand. تاخذ هذا ال part. احنا ال periodontal probe منين يتكون؟ منين constructed؟ From label of enzyme or radioisotope. هذا الانزيم يجي اذا cross reactive، يعني يتفاعل وياه شنو؟ Complementary of strand، second strand of DNA، hybridization اسمه، يعني كمله. فاذا هذا صحيح، عرفنا نوع البكتيريا. لكن اذا low cross reactivity، وهذا شنو؟ ما تفاعل وياه، فاذا ما عرفنا نوع البكتيريا، نغير نوع ال periodontal probe. هاي بالنسبه لل periodontal probe. عندنا هذا مثل ما بالصوره، يجي فصلها single strand of the DNA، اجى ال DNA probe complementary and hybridization فعرفها. إذا ما صارت hybridization و complementary، فإذا ما عرف نوع البكتيريا، غير نوع ال probe. عندنا checkerboard DNA، هذا نستخدمه بال research. هو عبارة عن board ممكن يقيس 28 نوع من ال sample، يعني ماخذين sample ات من 28 patient، نجي نخليه بال checkerboard، هذا يقيس لنا 28 sample، 40 نوع من البكتيريا يطلع، فوين نستخدمه؟ بال research. عندنا ال PCR. هذا تريد تطلع؟ اطلع. ال PCR هذا اللي نستخدمه for diagnosis من كوفيد، من ياخذون المسحة ويروحون يشيكوها بهذا الجهاز، ياخذ هذا شنو؟ Single strand of DNA or part of RNA. شو يسوي له؟ Amplification and transcription، يضاعفها ويكبر حجمها الى يصير للحجم الممكن قراءته، فيبدي يقرأ ويحدد لك شنو النوع. فإذا طلع الشخص مصاب، يعني بال active period لا non active period؟ بال active. هسه فهمتوا ماما؟ واضح لهنا؟ Molecular biology مهمة هاي ال method. اخذنا ال conventional هي ال probe، اللي بعدها X-ray، اللي بعدها microbial، اللي بعدها molecular biology، واللي بعدها immunity، immunological method. Immunity، شنو انواع ال immunity؟ اي، بعد شنو يطلع لنا؟ ال host tissue شنو تكون لنا؟ Mediator، اللي هي شنو يعني؟ Cellular و humoral. ال Cellular خلايا، و humoral شنو؟ ال antibody. فشغلنا على ال immunological method اللي هي ال antibody. هذا ال antibody conjugated، يعني نضيف له fluorescent dyes، لانه اذا ال antibody تفاعل ويا ال antigen احنا نقدر نشوفه؟ لا. فلهذا نضيف له fluorescent dyes حتى يصير واضح تفاعل لو ما تفاعل. فهمتوا المبدأ؟ نعم. ال antibody هني يتفاعل ويا ال antigen، احنا عرفنا هو تفاعل لو ما عرفنا شلون نعرف؟ فنخلي ويا ال antibody conjugated dyes، fluorescent dyes، ونشوفه fluorescent microscope خاص، فنعرف اذا تفاعل يظهر اللون، اذا ما تفاعل ما يظهر لون ال fluorescent. نعم، كله او نجي جنب crevicular fluid، بعدين اشرح لكم عنها جاي. بالنسبة لل immunofluorescence، بعدها عندنا ELISA. ال ELISA ناخذ هاي السمير من ال saliva، من السيرام، من ال blood، نعرضها لهاي ال agent، كل هاي ال agent، ويصير discoloration او scale of discoloration، ونشيكها فنعرف activity صار. والله ما اعرف طاعت. فال ELISA test مهم. اللي بعده flow cytometry. Flow cytometry هاي ناخذ سمير او sample منين؟ من ال blood، من ال lymph node، bone marrow، ونعرضه المن؟ Injected with the antibody. هذا ال antibody ويا fluorescent dyes، من يتفاعلون؟ اذا تفاعل ويا ال antigen راح يظهر اللون. بعدها نعرضه الى ليزر، ضوء ليزري، اذا ظهر ال color يعني صار تفاعل، يعني عرفنا نوع ال antigen. اذا ما ظهر اللون يعني ما تفاعل، نغير نوع ال antibody. عندنا اللاتكس، هو هم تفاعل antigen ويا antibody، يصير agglutination. طلاب، بال immunofluorescent method، immunofluorescent اكو direct و indirect. اللي direct هو antibody تتفاعل ويا ال antigen ويظهر لنا لون ال fluorescent. ال indirect method شو وقت نستخدمها؟ صوتكم طلاب، اقعدي امي، سويتي ضوضاء، يعني واحد يعطي مجال، مو لهالدرجه. ماما، indirect لما ما ظهر لنا ال light fluorescent، فنجي نستخدم secondary antibody ويا من؟ ويا ال complex اللي صار الاول، فهذه indirect method. عندنا another، مو قلنا antibody و humoral، بعد عندنا enzymatic. ال enzymatic بعض البكتيريا تكون لنا مادة تيروسين، مو كل البكتيريا، بكتيريا معينة تكون التيروسين. هاي التيروسين عندما تتفاعل مع مادة، اختصار Habana test. ويمكن قراءتها بهذا الجهاز Perioscan. من يصير تفاعل بين هاي المادة، انتبهوا ماما، هاي Habana test جاية كلش مهمة. من يصير تفاعل بين هاي المادة ويا التيروسين تنشأ هاي البكتيريا، راح يتغير لون المادة من لون شفاف إلى لون برتقالي محمر، وممكن detect the type of the bacteria عن طريق هذا ال type يعني الجهاز. هاي ال BANA دائما تجي، BANA test. ال host، عندما تدخل البكتيريا تعطينا toxin، او اكو بكتيريا يصير بها invagination، تعرفون شنو نوعها او اسمها؟ P. gingivalis بكتيريا، اكو spirochete وبعد نوعين. هاي البكتيريا اذا دخلت الجسم راح يبدي يدافع، ال host defense يبدي يدافع. شو يكون؟ ال innate وال adaptive immunity. بال innate immunity شرحنا احنا بالمحاضرة السابقة شنو تعطينا اكثر شيء؟ ال neutrophil، لما يصير نسبتها 60% يبدي يصير destruction of the connective tissue، تذكرون؟ و detach of the coronal portion of the junctional epithelium. وظيفة ال neutrophil chemotactic activity and phagocytic activity. ال chemotactic activity اللي هي راح تجي من ال blood vessel، تجي لل site of the inflammation. وبال acquired activity شو راح يصير بيها؟ راح يصير required of the natural killer cell and killing of the bacteria اللي ما تستطيع يقتلوها بال antibody، ولا phagocytic activity بال fibroblast. عندنا ال antibody titer اللي تحدثنا عنه بالمحاضرة السابقة، هو هم يحدد لنا ال activity period of disease. ال immunoglobulin G، G2، هذه لما يزيد بالسيرم يعني اكو بكتيريا. هاي دائما بال aggressive periodontitis والمن بال family history. سجلوا هاي المعلومات، كلش مهمة. family history، فيزيد هذه النسبة بالسيرم، وممكن اذا اخذنا gingival crevicular fluid هماتين نشوفها زيادة. شنو يكون ال immunoglobulin او ال antibody؟ plasma cell، ماكو غيرها. يجي ال sample نريد ناخذها، مو ال plaque، من ال gingival crevicular fluid اللي هي مال ال pocket. gingival crevicular fluid شنو تتكون؟ منين يجي هذا ال fluid اللي بيها؟ تحدثنا عنه. والله حرام عليك، من ال saliva، من السيرم. أنا قلت فيك المحاضرة mixed with the saliva. زين، ليش؟ لهذا السبب، هو لأنه يجينا interstitial fluid من ال blood vessel وال serum يجي في diffusion، يجي بال gingival sulcus. هاي بحالة ال healthy، فشنو اسمه؟ gingival crevicular fluid. إذا صار inflammation شو يصير بال gingival crevicular fluid؟ نعم، يزداد. شنو اسمه يصير؟ gingival exudate، يتغير اسمه. شلون نحصل عليه ال sample ونجي ننقله transport media الى المختبر؟ نبدي نقيس بال advanced diagnosis عن طريق ثلاث طرق، اللي هي filter paper or strip، عن طريق ال capillary tube، يا اما washing. هذا ان شاء الله بمحاضرة ال gingival crevicular fluid اشرحها بصورة مفصلة، فاستعدوا ان شاء الله. شنو نسوي اذا اخذنا ال filter paper او strip؟ نقيس وزنها قبل ما نخليها بال pocket الى ان يصير بيها denaturation او saturation، نجي نسحبها من ال pocket، نجي نقيسها مرة ثانية. شنو اسمه الجهاز؟ Periotron. فالفرق بالوزن يطلع لنا قراءة. هاي القراءة شنو تعتبر؟ gingival index. gingival index ليش؟ لأنه هو أخذنا من ال gingiva، هو gingival crevicular fluid، عم تربطون. فال gingival exudate شنو بيه؟ Inflammatory mediator, enzymes and destruction of the host tissue. فال mediator، شنو انواع ال mediator انتو اخذتوها؟ بال immunity، الان بال immunity، بال perio، cytokine وال interleukin. بعد prostaglandin E2. هذني نجي separated وموجودة markerات ELISA or other method. ورا ما ناخذ ال sample من ال gingival crevicular fluid، نجي نقيسها markerات خاصة، فنعرف active، يعني صار بها تفاعل في active period، ما صار بها تفاعل فإذا مو active period. ال host derived enzymes، بعض الخلايا من يصير تفاعل تموت هاي الخلايا، خلايا فتفرز لنا enzymes، aspartate aminotransferase، glutamate، alkaline phosphatase، matrix metalloproteinase. ورا ما يصير بيها die لل cell تفرز لنا اياها، فممكن نعرفها. ال neutrophil، احنا شنو قلنا؟ بال first layer of defense، فيصير بيها destruction. عندنا ال tissue breakdown، يعني من نجي نشوف بال sample اكو hydroxyproline نتيجة destruction of the collagen fiber، نجي نشوف glycosaminoglycan نتيجة destruction متا ال extracellular matrix، نجي نشوف بروتينات osteocalcin، osteonectin، collagen 1، هذا نتيجة ال destruction، ونعرف هذا كل شيء تابع لنوع معين. فهذه موجودة markerات نستفاد منها حتى نعرف هو بال active phase or not. هاي بالنسبة لل gingival crevicular fluid. عندنا ال saliva، ناخذها بس من ال saliva، مو ال gingival crevicular fluid. ال saliva شنو بيها؟ بيها cell، بيها enzymes، بعد شنو بيها؟ بكتيريا، بعد mineral، protein، كل شيء بيها، نفس ما تشوفوا بال gingival crevicular fluid موجودة بيها. هي منين تحصل على ال fluid او ال liquid اللي بيها بال saliva؟ منين تجينا؟ من ال gland. ال gland منو يجهزها؟ ما تدري؟ blood vessel، وهو هي gland، يعني هي secretory gland. اهم شيء بال saliva من تبدون تجمعوها تعرفون stimulated or not stimulated. شنو stimulated or not stimulated؟ يعني كل ال patient جمع لي ال saliva مالته، يعني اول شيء لازم افرش اسنانه، بعدين الشغلة الثانية بعدنا ما مسوين clinical examination لأنه bleeding يطلع ويأثر بتجميع ال saliva. النقطة الثانية كلها أقعد على صفحة ويعني جمع ال saliva مالتك. أو stimulated يعني تجيبوا له نومي حامض أو تذكروا أشياء حامضة أو أشياء حلوة، فال saliva تبدي تزداد، هذا اسمه stimulated. عندنا شغلة ثانية هي ال sensitivity و specificity. ال sensitivity هاي وين نشوفها؟ بال medical lab. Sensitivity هي percent.